صباح الخير يا وجوه الخير، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. احنا رانا هنا مع البرد ومع الجو هذا الكئيب. هاكم تشوفوا هذه تصاور، هذيك الفيديو تاع البارح، الثلج اللي صب البارح كي خرجت من الخدمة كان قوي بزاف وكان البرد يقتل. شوفوا الثلج هذا نهار بعد، شوفوا كيفاش رجع جمد. راكم تشوفوا في البحر جامد، الدنيا جمدت. على بالكم نمشي غير بشوية، لو كان نمشي بسرعة نطيح فيه. شوفوا كيفاش جامد، جامدة. اكيد من بعد يديروا له الملح في الطرقات كامل على جال سلامة الناس. بصح والله غير سفرينا مع البرد هذا ومع الثلج، سفرينا ومزال في مارس تاني يزيد يجي. شوف الدنيا متجمدة، التروطوار الطرق شوية كي يمشيو فيهم السيارات يدوب، ولكن الجهات الأخرين الأرصفة بزاف فيها ما يدوبش بسرعة، يطول. كاني في الطريق للخدمة، البارح خدمت حتى 9 واليوم نبدأ على 10، من 10 ل6، 8 ساعات. هذاك هو الوقت نتاعي. راني نمشي وحدة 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 حتى نوصل، sinon نطيح. عن بالكم انا فيا طبيعة كون يطيح واحد قدامي ولا وحدة نضحك، يا لو كان يكون بابا ولا يما ولا كون يطيحوا نضحك، تجيني الضحك ما نعرف علاش. هاني نمشي بعيدة على الباطمة، احسن ليا الضمان الصحة تاعي باش نضمن سلامتي. نمشي بعيدة على الباطمة، ما نمشيش قريبة ليها. دوكا اليوم هو السبت، الناس معظمهم راقدين، يخدموا الاسبوع كامل. هذا الهالي ال week-end، سبت واحد، اليوم السبت. المستشفى على بالكم بها تخدم كل يوم، والطريق تاع العمل تاعي راكم عرفتوها. ومن بعد ندور يمين هكذا، ونبقى دايما بعيدة على الباطمة، قريبة ليها ما كانش ثلج، لكن فيه الخطر. الثلج اللي طاح فوق العمارة يجمد، واحيانا يطيح ذاك الجامد، يطيح فوق الراس. كون يمشي قدامه، كون يطيح فوق راسي بالك يقتلني. هاني نمشي بشوية، لازمني نقطع الطريق الجهة الثانية. هي كامل كيف كيف، يعني في الجهة هذه ولا الجهة الأخرى نفس الشيء. راني رايحة نخدم، إن شاء الله يكون الجو مليح في الخدمة. على بالكم نخدم في الجناح تاع ال psych تاع les narqués وتاع على هذيك نكون رايحة للخدمة دايما ندعي الله تكون هادية الحالة، ما يكونوش ال agressifs عندنا، ال patients المرضى اللي يضربوا. هاني نمشي وحدة وحدة قريب نوصل، يعني من المحطة ندي أنا هاد المحطة نمشي 10 دقائق ولا أقل، أحسن من ننزل في المحطة اللي قريبة للعمل تاعي. نحب نمشي شوية، ما نحبش نخرج منها ندخل منها، نحب نمشي ونحرك رجليا شوية. شوفوا هما فيهم طبيعة السويديين كيعود عندهم خدمة عمل، يا لو كان يجي الثلج يجي واش يجي سخانة ولا الثلج ولا برد ولا، تلقاهم يخدموا. ما عندهمش كيما حنا يجي البرد يحبسوا ما يخدموش، يجي الثلج ما يخدموش، تجي السخانة يحبسوا. حنا عندنا هنا في السويد لا، في السخانة يخدموا في خدمتهم، في البرد يخدموا، في الثلج يخدموا، بصح هما عندهم إمكانيات تاع الخدمة. دوكا راني في الطلعة تاع العمل. والمكان المعتاد تاعي راكم تعرفوه بلا ما نزيد نقول لكم. والثلج متجمد في الارض، راني نمشي غير بشوية sinon نطيح، وكون نطيح نضحك على روحي انا. بعد الدروج هادو شوية خطيرين، بصح لازم نطلعهم، فيهم هما تاني الثلج. هذيك على اليمين قاعة رياضة يمارسوا فيها الرياضه، كاينين اللي يجيو الصباح، كاينين اللي يجيو العشيه، كل واحد وال plan نتاعو. وهذاك العمل تاعي هيك مقابل. احيانا اللي يخدموا معايا يخرجوا يجيو يونطرينيو، ومن بعد من l'entraînement يروحوا يروحوا. ايوي انا كنت نونطريني وحبست. شوف العمارات هادو واش ملاح، كنت نونطريني وحبست، ما حبيتش نكمل. العمارة اللي قدام العمل تاعي، والسحاب مازال السحاب والبرد، راهو ناقص 10 يمكن دركا، جامدة الحالة جامدة. هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، نخليكم على خير، تهلاو في روحكم وفي فيديو جديد ان شاء الله. سلام.